على بالي دائما حايرين في هذاك العشاء وتخمموا واش حديروا، نروح ن proposer عليكم هاد الساندويتش. كل ما نحير نديرو شاباتي المهدي، وصفه بزاف بنينه، ساهل ماهل، خفيف ظريف، من ابان les sandwichs اللي يوالموا ليامات تاع السخانه. وصفه سهلة مهله وبنتها كي العادة لهبه تاع الدنيا. الحاجة الاولى اللي نديروها نشوي الفلفل. هنا عندي فلفل خضر، فلفل احمر، même حبه فلفل حار، اشووا ال quantité اللي حبيتوها باش نديروا سلطة مشويه. وهنايا حنغلي البيض. هنا في récipient درت كاس ونص تاع دقيق رطب مع زوج كيسان تاع الفارينه، مغرف صغيرة تاع الملح معمره مليح، مغرف صغيرة تاع خميره الحلوى، مغرف صغيرة تاع خميره الخبز، مغرف صغيرة تاع السكر، زوج مغارف ما يكونوش معمرين مليح تاع حليب بودره. نخلط كامل النواشف وندير نص كاس تاع زيت زيتون ولا زيت العادي، انا درت زيت زيتون. بسست كلش مليح، درت شوية تاع سانوج اختياري، ونجي نطم بالماء يكون دافي حتى نحصلوا على العجينة تكون طرية تلصق شويه. دلكوها مليح فوق plan de travail حتى تولي لكم هكذا lisse وشابه وطريه. نخلوها تخمر واحد نص ساعة تريح، ما بين نجو نقسموها. هنايا هذاك الفلفل بعد ما تشوى كنت نقيته فرغته كامل، نجي نقطعه كامل بهذه الطريقة. خلطت الحار مع الحلو، درت الملح، شوية تاع زيت زيتون ويكون واجد. تحبوا نديروا له شوية تاع الثوم. هنايا نجيب هذيك la pâte بعد ما ريحت لي، نجي نقسمها على سبعة. انا الكره تاعي جاوني des sandwichs عاديين، ما كبار ما صغار. نخليهم يريحوا شوية ونجي نفتحهم على papier cuisson. كل حبه نفتحها على papier cuisson على شكل دائري بهذه الطريقة. نجي ندير شوية الهريسه، شوية تاع المايونيز، شوية تاع ال fromage à tartiner، تقدروا ديروا واش حبيتوا. تانيك درت شوية تاع السلطة المشويه، درت شوية تاع المعدنوس، شوية تاع الزيتون المشوي مقطع، الزيتون اللي حبيتوه ديروه. وكي نقولوا شاباتي المهدي نقولوا ال thon، ودائما نستخدم ذو الجودة العالية تاع ريكامر. هذا الحبة درت لها thon تاع الزيت عادي، درت كمية تكون مليحة، درت حبه تاع البيض اللي كنت غليتها قطعتها بهذه الطريقة، شوية fromage râpé، ونغلقهم بهذه الطريقة ونزير مليح. كاين حبات اللي درت لهم ال thon tomate كي العادة من عند ريكامار. كيما راكم تشوفوا وزعت مليح هذاك ال thon، شوية تاع fromage râpé، البيض، ونزير عليهم مليح كي نغلق عليهم ونطيبهم في طاوه ولا في مقلة تكون فيها شوية تاع الزيت باش يتحمروا لنا مليح. خلوهم يطيبوا من كامل les côtés، même الجهة هذه التحتانيه، وتقدموهم وبصحتكم.